حاجه، مرحبا بكم الاخرين الكل. انا اليوم ما نجم نكون كان فرحان وانه عملت deux recrutements ciblés، deux recrutements de valeur sûre، الحمد لله، امنه سعادة ومريم المامي، فهمني؟ هذوما عندي انا vu اللي لعبت قبل volley، لعبت في niveau عالي. عملنا شفت النقائص نتاع ال volley-ball، الحمد لله. لقيت انه يلزم النادي الافريقي تحتاج الليبيرو، اخترت من اعز الليبيرو في تونس، حتى واحد ما نجم يشك فيها، مريم مامي. كيف كيف ايمن سعادة من احسن les passeuses في تونس. تو تشوفوها السنة شنو باش تعمل. يمكن كانت تلعب في جمعية تاع المرسى ما تالقتش، كانت في الفريق القومي، تو في نادي كبير، مع كل احتراماتي للمرسى، حتى المرسى un grand club. ان شاء الله ربي تعطينا ال plus السنة وان شاء الله نعديو عام باهي. انا de toute façon حتى sans oublier البنات اللي عندي زاد valeur sûre. ان شاء الله قدرة ربي السنة نعديو saison باهي قدرة ربي. يعطيكم الف صحة. ان شاء الله نكونوا قد الثقة اللي عطاها لنا سي شمس وقد l'effort اللي عملوا باش احنا نجمنا نكونوا اليوم هنا ونعاونوا ال club ونعاونوا البنات ونعطيو plus، l'essentiel. ان شاء الله ما تراو منا كان حاجة الباهيه. merci beaucoup، عايشك. ان شاء الله زينه. عايشك.